السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في قناتي، قناة هنا هاند ميد برودكت. النهاردة هنعمل فيديو جديد فني. هنعمل مع بعض ألوان الأكريليك بتاعة الصب، نكونها في البيت بمكونات موجودة بسيطة، نقدر أي حد يقدر يعملها للتلوين وكمان للصب في عمل لوحات فنية. المكون الأساسي للألوان دي هو الورنيش المائي، ورنيش مائي. أنا كان عندي كمية من الورنيش، هو زي الغيرة لكنه بنسبة لمعة وبيكون لون سميك شوية. هو زي الغيرة بس سايل شوية وبيبقى شفاف، فإضافة أي لون ليه هيخليه بنفس درجة اللون ما بيتغيرش. هنكون مع بعض. يبقى ده معانا المكون الأساسي للون هو الورنيش المائي. الملونات بقى اللي هنلون بيها الورنيش ده، معانا هنا الملون بتاع الدهانات سكيب أو باكين، الملونات المركزة. ده الملون السائل اللي انا بقدر استخدمه. وكمان بقدر استخدم لو عايزه اللون يكون سميك مش سائل قوي للصب، فانا بستخدم معايا هنا صبغات بودره، صبغات بشتريها من الموان بتاع الصبغات. في صبغات قماش وفي صبغات للجلد، هو المهم درجه صبغه تكون تقيله وبودره بتدوب في الميه. فانا معايا هنا مجموعه من الصبغات البودره، وعندي الوان ملونات باكين، وعندي كمان الصبغات بتاعه الجلد، الصبغه السائله الكحوليه بتاعه الجلد او المائيه ممكن برضو الون بيها. كل نوع من الصبغات او الملونات اللي بنستخدمها بتدينا درجه مختلفه. يعني الصبغات السائله المائيه بتاعه الجلد هتدينا درجات، الصبغه البودره هتدينا درجات تانية. ممكن يكون نفس اللون الازرق مثلا من الملون السائل والبودره، هتلاقي ده درجه وده درجه وده سماكه وده سماكه، فحسب الاستخدام بنحدد الخامات اللي احنا بنستخدمها ونكون الالوان بتاعنا. انا هنا هاخد شويه من الورنيش المائي في الكوبايه، هو تقيل زي الطحينه كده، ولا ميه قوي ولا تقيل. طبعا هو ابيض فمش باين في الكوبايه، اخدت شويه منه. وهستخدم هجرب معاكم السائل اللي هو الملونات باكين. هاخد كميه بسيطه من اللون، هو اللون عندي عشان مركون فتقيل شويه. تمام، هاخد جزء من اللون المعلقه اللي هقلب بيها وهخلطه مع الورنيش المائي. الورنيش المائي ده ميزته ان هو، يعني في ناس تقول طب ما انا ممكن اعمله بالغيره، مفيش مشكله هيديكي لون وكل حاجه، لكن اولا الغيره بينشف بسرعه، ثانيا ما فيهوش درجه اللمعه بتاعه الوان الاكريليك. لكن الورنيش المائي بيديكي درجه اللمعه اللي احنا محتاجينها في شغلنا. يعني بعد ما الون بيه لوحه او اصبه بيديني درجه لمعه كانها معزوله بفينش. بالورنيش المائي بتبقى افضل بكتير من الغيره. ده السمك بتاع اللون، ده سمك اللون. تمام، انا ممكن اسيبه كده في حاله ان انا هصب. تمام. طيب لو انا عايزه اخلي اللون سميك شويه بحيث ان هو استخدمه بفرشه والون بيه، في حاجتين اقدر اتقل بيهم سماكه اللون. لو متوفر عندي في البيت نشا او بودره الاطفال، بودره التلج بتاع الاطفال، ممكن اضيف شويه على اللون واقلبه كويس، اللون معايا هيتقل. ده مثلا بودره التلج بتاع الاطفال موجوده عندي، فممكن احط شويه منها على اللون وهقلب، هيديني سماكه وفي نفس الوقت ما غيرليش درجه اللون خالص، اللون زي ما هو. وطبعا انا اقدر اغير في درجه اللون. ده الاخضر هو ده، يعني افتح درجه واحده بس من اللون الاساسي. لو عايزه اغمق ممكن اخلطه بلون تاني. اهم حاجه اني اخلط كويس قوي البودره اللي انا حطيتها عشان ما يبقاش في كلاكيع، وبكده يكون ده اللون الاخضر الوان اكريليك وتقيل، اقدر استخدمه في التلوين بكل بساطه. ده لون اللي انا استخدمته بالملون باكين. تمام. هنستخدم بقى حاجه مع البودره، هستخدم مثلا ده لون، ده بودره، اللون اللي هو الاورنج الفوسفوري ده. عايزه اعمل اللون ده هيبقى حلو قوي في الصب مثلا، فانا هستخدم من البودره دي. هجهز كوبايه الاول احط فيها شويه ورنيش مائي،
واخد بقى بالمعلقه بحذر من البودره اللي عندي دي صبغه مائيه بس بودره. باخد شويه، دي درجه اللون الفوسفوريه، لون حلو قوي، لون اورنج فوسفوري. هحط منها. طبعا دي مش هتحتاج متخن زي زي ما انا حطيت بودره اطفال او بودره الاطفال او النشا عشان اتخن سمك اللون. هو هيختلط بس كويس، ولانه بودره فهو كده كده هيخلي الورنيش المائي سميك شويه. طبعا هو محتاج وقت عشان يدوب لان دي بودره وبتدوب في ورنيش مائي تقيل، فمحتاج ان هو ايه يتخلط كويس. لو معانا مضرب صغير جدا، في مضرب يدوي صغير قوي رفيع نقدر نستخدمه في الحاجات اللي زي دي، ان انا ايه اخلط الصبغه كويس، ادوب البودره داخل. يعني انا هسيبها شويه البودره تبوش، وكل ما اقلب، يعني انا مش هقدر استخدمها دلوقتي، لا لازم اسيبها شويه لغايه ما البودره تبوش. ده اللون اللي طلع بس ده فاتح، هسيبه هركنه شويه عشان حبيبات الصبغه تدوب مع الورنيش المائي، وكل شويه هقلب فيها، ففي النهايه الدرجه هتتقل، اللون هيغمق. يبقى دي تاني درجه، تاني لون استخدمته من الورنيش المائي مع الصبغه البودره. كده خلاص اللون البودره كلها دابت واللون بان، ظهروا بقى اغمق من الاول طبعا. تمام. وكونت كمان من الالوان المائيه اللون الازرق، اللون الازرق بالصبغه المائيه. دلوقتي بقى عايزه اعمل الوان اكريليك ميتاليك، الميتاليك اللي هي لمعه، فيها لمعه. برضو هجيب الورنيش المائي، والبودره اللي انا هستخدمها البودره الميتاليك بتاعه تلوين الريزن، البودرات الميتاليك، وموجوده برضو عند الموان البودره ميتاليك بكل الالوان. تمام، هي البودره دي اللي هستخدمها، وهنشوف برضو هتعمل معانا تأثير عامل ازاي. هناخد معلقه كده من الميتاليك واحطها على الورنيش وابدا اخلطهم بالراحه. البودره دي بتتطاير بسرعه، فبالراحه وانا بدوبها بالراحه جدا. برضه هتبقى محتاجه وقت للخلط. هو اللون ده لون يعني بين البني والطوبي او بني محمر، مش عارفه الدرجه بالظبط نقول عليها ايه، بس او مدي على موف شويه. هو طبعا لان اللون لسه مش شفاف بتاع الالوان المائي اللي انا بحطه معاه، فهو مديني ميتاليك بس عليه تاتش ابيض، بس بعد التلوين وبعد ما ينشف هيرجع لطبيعته. شايفين؟ اتمنى يكون باين. ايوه باين اهو، درجه لون ميتاليك اكريليك تقيل، نقدر نلون بيه ونقدر نستخدمه للصبغ. طبعا انا عندي كل درجات الالوان بقى من الميتاليك ده. عايزه مجموعه من الوان الميتاليك هعملها بكل سهوله، عايزه مجموعه من الالوان او الصبغات العاديه هكونها، سواء عندي صبغه بودره او لون ملون. حتى الملون ده رخيص مش غالي، موجود منه كل الالوان. عايزه اعمل مجموعه من الالوان وشغل كتير مثلا في الفنون، فاكون الوان افضل من اني اشتري انبوبه اللون الاكريليك غالي وكلنا عارفين. فبكون الوان عاديه وبكون الوان ميتاليك، وبحولها حسب شغلي في كل المجالات. يعني دي من اسرار شغلي اللي هقول لكم عليها برضو، والله يعني مش هبخل عليكم بالمعلومه. كل شغلي انا بقى لاني شغاله في كل الفنون الحمد لله، وبشتغل مع الطلبه كمان في المدرسه تربيه فنيه، فبقدر اعمل مكونات للالوان اللي انا محتاجاها عشان ما نكلفش الطلبه او نتكلف كتير، وبعمل مجموعه الوان حسب شغلنا. يعني مثلا لو هنرسم لوحات على خشب او هنعمل صب، فانا بكون الالوان بالبكين ده، مجموعه من الالوان وبسيلها شويه، ونبدا بقى نشتغل بيها سواء تلوين وهي تخينه او سواء صب، فبخفها بالميه شويه
واضيف ليها مكون سري هقول لكم عليه برضو في حاله الصب. لو هشتغل على الجلد مثلا، على الجلد، ودي برضو سر من الاسرار، فاللون الاكريليك اللي انا بكونه ده ممكن احط له يا جزء بسيط من الفينش السايل، يا جزء بسيط من الكريم الفينش. وانا جربتها ولقيتها حلوه جدا. ليه؟ عشان اللون يكون ثابت على الجلد. عشان اللون يكون ثابت على الجلد فلازم يكون في مكون اللون اللي بستخدمه مثبت. هو الفينش بيعزل وبيثبت، فانا باخد حاجه بسيطه قوي من الفينش السايل بحطه على اللون وبخلطه، او الكريم الفينش وبخلطه بيه. واما اجي اشتغل على الجلد لازم الجلد يكون مبلول عشان اضمن ان هو يشرب اللون ويمسك فيه كويس جدا. تمام. طيب خلينا بقى في التلوين ذات نفسه او صب بالوان الاكريليك، وهعمل لكم فيديو بعد ده ان شاء الله على طول هينزل لصب لوحه خشب صغيره، هعمل لكم عليها طريقه الصب. في الصب اللون لازم يكون سايل، يعني ده انا عاملاه تخين شويه فاقدر ان انا استخدمه للتلوين، لكن لما اجي اصبه هيبقى تقيل هيمشي بتقل. فانا اول حاجه هعملها هخف اللون ده شويه بنقطتين 3 ميه كل الالوان. وطبعا اللون لازم نحتفظ بيه، مش هسيبه كده، لازم احطه في علب مقفوله، احطه في حاجه مقفوله عشان اقدر استخدمه واحتفظ بيه، اما علب ليها غطا. تمام. وقت الصب بستخدم اللون مخفف وبضيف عليه نقطتين 3 من زيت السيليكون ده، زيت سيليكون نقي. زيت السيليكون ده فيه طبعا خامات، فيه ماركات كتير عاملين زيت السيليكون ده عشان شغل الريزن او الالوان يعني. زيت السيليكون ده وهو ده السر اللي بيعمل لنا البابلز وقت ما، او الخلايا، تفتح الخلايا وقت ما بنصب الالوان على بعض على اللوحه ونمشي عليها بالسشوار او الهواء السخن بتفتح خلايا. هو ده السبب الرئيسي لعمل الخلايا في اللوحه. تمام. بنحط منه نقطتين 3 في كل لون، بس طبعا بيتحط بس للصب، يعني الالوان اللي هستخدمها في الصب، سواء الصب بقى على اي سطح، لوحه خشب، لوحه قماش، اي خامه هنعمل عليها صب اكريليك، بحط عليها من زيت السيليكون ده فبيديني النتيجه هايله وهنشوفها مع بعض. لكن لو هستخدم الالوان عشان استخدامها بالفرشه وتلوين هسيبها زي ما هي كده واحتفظ بيه في عبوات. نجرب مع بعض بقى اللون. هجيب حتى فرشه وورقه يعني نشوف سماكه اللون وبيمشي ازاي. هجيب ورقه. تمام. نعتبر ان دي ايه، هو طبعا على اي سطح بيلون. هاخد من اللون الاخضر كده حاجه بسيطه وهنمشي. هفرش اللون، طبعا الورقه بيبقى صعب فرد اللون عليها مش زي الخشب. ادي اللون الاخضر اللي احنا كوناه وشايفين اللمعه بتاعته، عشان حاطه اللون على ايه، حاطه اللون على الورنيش المائي اللي هو بيعمل طبقه بلاستيكيه زي الالوان الاكريليك بالظبط، وفي نفس الوقت بتدي لمعه بسيطه. ده اللون الاخضر. نجرب اللون الفاتح ده. معلش ما عنديش ميه اغسل الفرشه فممكن يكونوا مخلوطين ببعض. ده اللون التاني اللي انا صنعته، الفرشه مش مغسوله فممكن يختلطوا ببعض. ده درجه اللون التاني وده درجه الاخضر. هنضف الفرشه. تعالوا نجرب الميتاليك ده. وزي ما اتفقنا لو شايفين ان اللون خفيف وعايزين نتقله، حاجه من اتنين: لو الصبغه اللي بنلون بيها بودره اتقل من البودره، لو مش بودره بتقل بمعلقه صغيره من النشا او معلقه صغيره من بودره الاطفال وهتدينا نفس النتيجه. ادي اللون النحاسي او الطوبي الميتاليك، شايفين درجه اللون. عملنا بالالوان المائيه
عملنا بالبودره الصبغه، وعملنا بالبودره الميتاليك. وبكده يا رب اكون افدتكم، وعملنا مع بعض مجموعه من الوان الاكريليك الميتاليك والالوان المعتمه والالوان الفوسفوريه نقدر نستخدمها في شغلنا كله. وفي حاجه كمان، حتى الالوان الفوسفوريه الالوان المضيئه انا ممكن بكل سهوله احط البودره المضيئه، لانها بتتجاب بودره برضو زي الميتاليك، احط البودره المضيئه على نفس المكون الاساسي بتاعي اللي هو الورنيش المائي، احط عليه بودره مضيئه، وبكده يكون معايا لون مضيء استخدمه على اي سطح، اللي هو بيختزل الضوء وينور في الضلمه بدرجه اللون. في بودره مضيئه الاخضر والازرق والاحمر، لو ضفناها على بس بكميه كبيره طبعا عشان تدي درجه الاضاءه اللي احنا محتاجينها، هتدي درجه الاضاءه، ويبقى كده ده السر بتاعي اللي تقدري تكوني بيه اي لون تستخدميه في كل اشغال الفنون. هو طبعا برضو مش هيكون 100% زي اللون الاساسي اللي بنشتريه، يعني دي مش بالظبط زي الوان الاكريليك اللي بنجيبها من المصانع جاهزه او المستورده طبعا، بس هي حل يغنينا عن الشراء. لو شغلنا كتير او عايزه اعمل لاولادي الوان يشتغلوا بيها، او اعمل حاجات في البيت ومش عايزه اكلف نفسي، يبقى الاسهل والارخص ان انا اكون لنفسي مجموعه من الالوان واشتغل بيها. ان شاء الله انتظروا الفيديو اللي جاي، طريقه صب لوحه بالالوان الاكريليك دي. شكرا.